عايزك في كل مره تسحب فلوسك وتخلصها في حاجات انت مش محتاجها عشان بس عليها سيل، تفتكر الراجل ده كويس وتترحم عليه، عشان من غيره ما كانش هيكون في بنوك في مصر اصلا. في اول القرن العشرين كان الاقتصاد المصري تحت سيطره الاجانب، كل البنوك الكبيره بتخدم المصالح الاجنبيه. طلعت حرب الاقتصادي والمفكر المصري شاف ان الحل لازم يبدا من عند المصريين نفسهم، وبالتحديد ان يكون في مؤسسه مصريه ماليه. في 1920 اسس طلعت حرب بنك مصر، اول بنك وطني بفلوس مصريه مملوك بالكامل للمصريين، والهدف الاساسي كان تمويل المشروعات الوطنيه ودعم الاقتصاد المصري بدل ما يفضل خاضع للاجانب. البنك ما كانش مجرد مكان للايداع او القروض، لكنه كان مركز لتمويل النهضه الصناعيه والتجاريه في مصر، في دعم المشروعات زي شركه النسيج والسينما والطيران والتامين. دي كانت اول مره في مصر بنك يشارك في بناء الصناعه. طلعت حرب شاف ان نجاح اي بنك وطني لازم يجي مع توعيه المصريين باهميه الادخار والاستثمار، وكان دايما بيقول الجمله دي: المال وطن وروح وعلينا نحافظ عليه زي اراضينا. وكان البنك بيدعم كل ما هو مصري، شركات مصريه، عماله مصريه، منتجات مصريه. قول لي بقى، لو مكان طلعت حرب في زمن السيطره الاجنبيه، ايه هي المشاريع اللي كنت تحب تستثمر فيها؟ قول لي رايك وما تنساش تعمل فولو.